السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم مع وصفة مبسطة للبغرير. كلشي كيعرف يدير البغرير. اليوم قررت نشارك معكم طريقتي، نتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها. بالنسبة للمقادير، عندي هنا جوج كيسان ديال السميد، مع كاس واحد ديال دقيق force، نغربلو مزيان. مع معلقه ديال السكر، معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه ديال الخميره ديال الخبز، مع ماء سخون مزيان. نخلطوها ونخليوها على جنب. نخلطو الدقيق ديال دابا نزيدو الخميره ديالنا اللي كنا مخليينها على جنب، مع نضيفو خميره ديال الحلويات، واحد sachet ديال خميره ديال الحلويات. نخلطو الكل. دابا غنستعملو الخلاط ديالنا الكهربائي باش يتخلط لينا الخليط مزيان وما يبقاوش فيه الحبيبات. من بعد ما كنخلطو مزيان كنحطوه يطيب. هاد الطريقة هذه ديال البغرير ما كتحتاجش انه تخليه حتى يخمر وتبداي تطيبي فيه. هذه هي الطريقة ديالي في البغرير. نتمنى انها تكون عجبتكم، نتمنى انكم تجربوها. شكرا لكم على المشاهدة ديالكم لهذا الفيديو حتى الاخر، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم لهذه القناة، والى اللقاء حتى الفيديو اخر ان شاء الله.